وصلتي ل 18 عام ومازال ما عارفاش شنو هما الحوايج اللي خاص يكونوا عندك في la trousse ديال الماكياج ديالك. هذا الفيديو صورته ليك باش تعرفي على كاع les produits اللي خاصك توفري عليهم. اذا شاهدي الفيديو حتى الاخر باش تستافدي، وما تنسايش تدعميني ب like، subscribe، commentaire. السلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كما قريتوا في العنوان وفي الوصف ان هذا الفيديو غنقدموه خاصة للبنات اللي عندهم 18 عام الفوق واللي مازال واحلين وما عارفين شنو هما les produits اللي خاص يكونوا كيتوفروا عليهم في la trousse ديال الماكياج ديالهم. بطبيعة الحال نعطيكم les produits اللي رخاصين وفي المتناول، تقدروا تلقاوهم عند في كل بلاصه، عند كاع مالي الماكياج في المحلات الكبرى. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وانكم تستافدوا. اذا البنات، بطبيعة الحال اول حاجة غندوي عليها واللي خاص كل بنت توفر عليها، سواء كانت عندها 18 عام الفوق، سواء عندها 15 عام، 14 عام، هي écran ديال الشمس زائد crème hydratante. انا شخصيا كنستعمل هذه ديال Eucerin، كدير 180 درهم. صراحة غزاله وزوينه، فيها جوج ديال الانواع، oil control وفيها anti-taches، وكنستعمل كذلك crème hydratante ديال CeraVe. اذا هذه كدير 180 درهم وهذه كدير 120 درهم. ضروري في la trousse ديال الماكياج ديالك تكوني كتوفر على crème hydratante و crème solaire باش تحمي la peau ديالك والبشره ديالك وتهيئيها للماكياج اللي غادي ديري من بعد. ثاني حاجة خاصكم توفروا عليها البنات هي concealer. انا كنستعمل جوج ديال les marques، كنستعمل هذا من Top Face وكنستعمل هذا من Essence. صراحة هو زوين وغزال على البشره. هذا كيدير 45 درهم وهذا كيدير 90 درهم. اذا انا كنعطيكم الغالي والرخيص وانتم حسب المتوفر ديالكم. وانتم عارفين الدور ديال ال concealer، كيغطي، كنديروه تحت العينين، كي تكون الخدمة ديالو كتغطيه للبشره اللي فيها les taches، اللي فيها تحت العين، عندهم الاسودة ديال تحت العين. اذا كنستعملوه لهذا الغرض هذا. ثالث حاجة خاصكم توفروها البنات هي هادو، ضروريين توفروا عليهم. علاش؟ حيت بهادي باش كنوزعوا ال concealer، نسيت على سمياتهم الصراحه، ما طاحوش على البال. زائد هاد les brosses هادو كنستعملوهم في بزاف ديال الحوايج، كنوزعوا بهم ال concealer، كنستعملوهم في ال blush الى اخره. رابع حاجة خاصكم توفروا على البنات هي ال powder. انا كنستعمل هذه من la marque Catrice، صراحة زوينة وغزاله. وانتم عارفين الدور ديال ال powder، دور مهم في الماكياج وكتعتبر من الاساسيات ديال الماكياج. من بعد البنات خاصكم ضروري توفروا على الايلاينر. انا عندي جوج، واحد غليظ وواحد رقيق، وانتم عارفين الايلاينر كيجي غزال مع العين وكيسحب لينا العين. الحاجات اللي خاصكم توفروا عليها كذلك الماسكارا. انا كنستعمل هادو ديال Essence، غنيين عن التعريف، كيديروا 45 درهم. كاينه هادي وكاينه هادي، بجوجهم زوينين وغزالين وخاص ضروري يكونوا عند اي بنت في la trousse ديالها. كنستعمل كذلك البنات blush، هذا من Essence كيدير 40 درهم، وكاين هذا حتى هو زوين وغزال، قوام ديالو بحال هكا، كيجي la texture ديالو بحال هكا. كذلك la trousse ديالنا ضروري يكون فيها palette. انا عندي هاد ال palette هادي، فيها بزاف ديال الالوان والالوان ديالها زوينين. هاد ال palette كدير 35 درهم، غتلقاوها عند مول الماكياج. كذلك خاص توفر او تكون عندنا ضمن الماكياج ديالنا في la trousse ديالنا palette ديال ال highlight. انا عندي هادي كدير 25 درهم البنات. زائد عندي palette واحدة اخرى ديال ال blush اللي هي هادي، هي كدير 25 درهم. دابا ندوزو للفيم ديالنا. اذا الفم ضروري خاص توفر عندنا les lip combo، قلمات ديال الفم. هادو راه كيديروا 10 دراهم حتى 20 درهم الواحد، باش كتخاصيو الفم ديالكم. زائد خاص ضروري يتوفروا عندنا les gloss. في الانواع وفي الاشكال، ضروريين انهم يكونوا في la trousse ديالنا. وهكا غنكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. كيف ما قلت لكم في البدايه، ما تنسونيش من الدعم ديالكم، من les likes، من subscribe، من commentaire، وما تنساوش انني كنبغيكم وكنحماق عليكم.